سيتهمونك بالعمالة إلى المخزن لأنك تقول الحقيقة، لأنك يا طهاري تقول بأن في المغرب رايحين يديروا tunnel تحت البحر بين افريقيا واوروبا. بين افريقيا واوروبا سيتم فتح معبر تحت البحر. يا ربك، تحت البحر سيتم فتح tunnel تحت البحر. راح يديروا tunnel تحت البحر، وبحال هذاك اللي يربط اوروبا والانجليز، وبحال هذاك، هي كيما هذاك، هي تحت l'acqua. L'acqua هي الماء بالطليانيه، تحت الماء. وفي الجزائر واش راح يديروا؟ في الجزائر واش راح يديروا؟ ما راح يديروا والو. ناس ملاح في الجزائر، ما يديروا والو في الجزائر. الجزائر لا يفعلون شيء، السرقة فقط، السرقة، سرقة أموال البهرة والحمرة اللي ساكتين على حقهم فقط. نعم، إنها الجزائر، إنها الجزائر يتم نهبها ليلا. الحدود والله ما ينحلوا لو كان يقتلني ال président، ما ينحلوش، ما تدخلوش. والمراركة اللي تما نقودوا الراسة تاعهم الكلب. الله يجيب لكم مصيبة ان شاء الله اللي تلفتكم جاية من عند الله direct. وترى درتو كاع هذا الشيء. انا ما كنتش عارفه، انا ما كنتش عارفه. ال journaliste اللي قالها aujourd'hui، journaliste اللي قالها هو تاني مصمم حمروكي، مشي باغي حتى في بلد. يا الشعب الجزائري.